اللهم إني أعوذ بك من عذاب القبر، اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عني، رب ارحمهما كما ربياني صغيرا، رب ارحمهما كما ربياني صغيرا، اللهم إنا نسألك الجنة ونعوذ بك من النار، اللهم إني أسألك الجنة ونعوذ بك من النار اللهم إني أعوذ بك من عذاب القبر وبالعذاب النار رب ارحمهما كما ربياني صغيرا اللهم أجرني من النار اللهم أجرني من النار ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار اللهم اغفر لي حينا وميتنا وشاهدنا وغائبنا وصغرنا وكبرنا وذكرنا وأنثانا اللهم من أحييته منا فأحيه على الإسلام ومن توفيته منا فتوفه على الايمان اللهم وحشتي في قبري اللهم ارحمني بالقران العظيم واجعله لي اماما ونورا وهدى ورحمه اللهم ذكرني منه ما نسيت وعلمني منه ما جهلت وارزقني تلاوته آن الليل وآن النهار واجعله لهجة يا رب العالمين يا رب العالمين رب ارحمهما كما ربياني صغيرا رب ارحمهما كما ربياني صغيرا اللهم حاسبني حسابا يسيرا اللهم حاسبني حسابا يسيرا اللهم حاسبني حسابا يسيرا حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه لا حول